زكية ديلوندو. نقديلي شنوفة وزعما ما تعيطليش، ويا عمري مخلوفة وغادي ما تعقلنيش. نقديلي شنوفة وزعما ما تعيطليش، يا عمري مخلوفة وغادي ما تخلعنيش. ما تقوليش نسيني يا ساكنة على زيني، ندير واحد خطير حرز منه صغير. كي تقولي سيفيني ياك غادي تهنيني، ما تقوليش نسيني تاكل على زيني. والله édition Platinium وهي السفير واه ستوديو ماستر بريزونسيها من الجابونية حميد وحميدة نضال بالعباس على بارولي قال الله طاهرة زكي ديلاندو. نقديلي شنوفة وزعما ما تعيطليش، ويا عمري مخلوفة وغادي ما تعقلنيش. نقديلي شنوفة وزعما ما تعيطليش، ويا عمري مخلوفة وغادي ما تعقلنيش. هيا يا كاع ما تخوفنيش، يا بيك ما لاباليش، انت ماشي اكسجين وراه كاين اللي جا. يا كاع ما تخوفنيش، انا بيك ما لاباليش، انت ماشي اكسجين يا راه كاين اللي جا. واري سماحي راحي من تيكتا امين بنما ناس المغاربة مومن مونتو كريستو السعيدية كازا وجدة مراكش هشام السماتية بجاية. سيد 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 رقديلي شنوفة وزعما ما تعيطليش، ويا عمري مخلوفة وغادي ما تخلعنيش. رقديلي شنوفة وزعما ما تعيطليش، ويا عمري مخلوفة وغادي ما تعقلنيش. ما كان منا شي يسرى تروح انت يجو عشرة يقاع كحلو عليا اي موراك ندير مية. لكن منا شي يسرى تروح انت يجو عشرة وقاع كحلو عليا اي موراك ندير مية. والله ندمها على اي طاهرة شو انا بنتي صغيرة انا سوداي ديت لا كابيتال تاعي دوكتور سيد الهواري. روتية والفندق نقديلي شنوفة وزعما ما تعيطليش، ويا عمري مخلوفة وغادي ما تعقلنيش. نقديلي شنوفة وزعما ما تعيطليش، ويا عمري مخلوفة وغادي ما تعقلنيش. نفهمها لك هيا انا فيا النسايا الا كلشي وحدايا سيبريميك انايا. نفهمها لك هيا انا فيا النسايا ولا بوشيت وحدايا نصطب بك انايا.